مالطا حنينة. مالطا حنينة. خبزة وسردينة. ترنيش زبل هاون. دي Maltese dates المقرط. تقول تاكل في مقروض من غير ما يشحروه. صدمة بصرية تصير لك كي تشوف الفرق الكبير ما بين المنظر من داخل وهي من برا. صباح خير. صباح الخير يا ودي. صباح الخير الناس الكل، ان شاء الله نهاركم زين ونهاركم طيب. البارحة كنا في سان جوليان في مالطا، دورنا بالكدا، ما صورناش برشا حاجات quand même، ما فماش حاجة كبيرة هكا في سان جوليان في مالطا. mais ال ville اللي ماشيين لها توا اللي هي سليمة سلامه، ما نعرفش كيفاش تكتب وما نعرفش كيفاش تنطق. سامحونا يا جماعة، المدينة اسمها فاليتا واللي هي العاصمة متاع مالطا. المهم يقولوا لي هي عزينه برشا، حسب ما شفت زاد فيها برشا حاجات ما تتشاف. طقس خايب مصحب، mais bon نحن نعملوا اللي علينا، نمشيو نشوفوا شنو موجود، شنو نجموا نصوروه وشنو نجموا ناكلوا زاده. donc تنسيوش هكا subscribe، تنسيوش هكا ال j'aime، وخليكم معانا باش تشوفوا حاجة مزيانه على الاخر. Ticket. One way or return? The harbor cruise today goes around the two harbors of Valletta. عالم الكلب. donc قررنا ناخذ البطاح. بطاح bon، البطاح عندهم هون هنا كيما نقولوا احنا بطاح حسيت. باش نمشيو لافاليت ولا فاليتا ولا شو اسمها هي؟ فاليتا. ده normalement جي كل ربع ساعة ولا نص ساعة ما نعرفش. ماتيا بريتي، ما عرفتش تقطع بالصحيح ولا لا. هذه فاليتا عبارة على جزيرة في وسط مالطا. مش جزيرة بالمعنى الصحيح، mais هي مالطا كلها جزيرة، أما جزيرة صغيرة في وسطها من داخل. donc l'accès ليها soit بال bus soit بالبطاح اللي جيت فيه أنا. bon فما برشا touristes وحاجة باهية، الشمس رجعت. باش نوريكم حاجة مزيانة برشا، حاجة تضحك هي اللغة نتاعهم اللي هي بادونات درا شنيا، كيما تحط الزبل هنا ترنيش زبل هاون. نجربوا ناكلوا حاجة maltaise traditionnelle. I will take the Maltese dates المقرط. donc اللي خذيناه اسمه المقرط، مقرض ولا المقرد ولا ما نعرف، نحسله على وزن مقروض وكا. شكله عاتي على المقروض شوية، هو فيها في وسطه دقله. بسم الله. Wait a minute. تقول تاكل في مقروض معناتها من غير ما يشحروه، عرفت كي يقليوه وما يشحروش هكاك بالضبط. لا مش خايبة، مش خايبة. Not from Malta. I sing Polish. And you Polish? What are you? Tunisian. Do you have a Tunisian song? They put me on TikTok. يللي يللا وش مش نسكين في يما وخلوني مريا سيروا في الخلي ترمى حبتي دير فوق خبوا يرصوا لسلاخي قولي ذكراني مهلوك من هما كلهم واحد. دوك دوك كل شوف الدنيا طحنا صخرة طحنا دوك دوك تسنى تساني النخلة صبورة كحلة دوك دوك تسنى تساني النخلة صبورة كحلة حافظة طير ونينا فقا برهلة. Yeah. هيا بلا هيوت وما كتاج بلاطة هما من بلاطة هود يما خلوني بالشهامة صوت وهم الناس رجع ولا رجع بين اخوك مالطا حنينة. مالطا حنينة. خبزة وسردينة ويسكي في بطينة في جامع جرابينة مالطا حنينة خبزة وسردينة. Come here, come here, come here. مالطا حنينة خبزة وسردينة ويسكي في بطينة جامع جرابينة. You are from Tunisia. Very much. I was on TikTok in Tunis. I saw it. I know, and I know you. And we came to Sousse, me and my wife. They You're wanted welcome. to buy my wife with 20 جمل. You're welcome. You're welcome. I told her 1,000 جمل, you take her. طريق سان مارك. البلاصة هذه اللي صورت لكم تشوفوا فيها vue من فوق الكل، كيف تلوج عليها في Google Maps اسمها براكة تاع الفوق، براكة تاع الفوق. غير نفسر لكم نصوركم فهمتوا وحدكم، اسمها براكة تاع الفوق. قلت لكم شريط طفل صغير مازال يتعلم يحكي مازال يتعلم كي يحكي تونسي. أعطيكم شوية معلومات على ال cathédrale هذايا. تم إنجازها عام 1577 في ذي فاليتا اللي هي العاصمة متاع مالطا. ال cathédrale وال musée مزين كله من فوق للوطة. Bon، كل حاجة ترمز، كل حكاية، كل رسمة ترمز لحكاية. والسيد ظهر لي اللي كان مسؤول على كل شيء هو كان اللي صورناه أول فيديو، اللي موجود التمثيل متاعه في وسط المدينة. تحفة معمارية الحق، مزيانة برشا. اللي نحب نقوله زادا، ال cathédrale من برا كي تشوفوها معناتها par rapport les cathédrales الموجودين في les pays الاخرين في l'Europe بصفة عامة عادية، اما il suffit دخلت فما كيما نقولوا صدمة بصرية تصير لك كي تشوف الفرق الكبير ما بين المنظر من داخل وهي من برا. حاجة أخرى قلتها قبيلة، إنه الرسومات الموجودين في القاعة الكل، هاكم المستطيلات الكل، هما عبارة على قبورات، قبر، كل partie هي قبر الفرسان متاع مالطا. كان عندهم فرسان، ما نعرفش شكونهم بالضبط، اما فرسان متاع مالطا. Donc كل partie هي قبر من القبورات. بما انه مالطا قريبه لشمال افريقيا، قريبه لتونس، ليبيا والجزائر، في الوقت هذاك كانوا العثمانيين هما اللي يحكموا في شمال افريقيا. Donc كان فما شوية حروبات بين بعضهم، ما بين الفرسان هذوما اللي هما معناتها موجودين في ال cathédrale هذيا وما بين العثمانيين. كانت تصير غارات منا ومنا، كان العثمانيين ساعات يجوا يحبوا يفكوا مالطا، يعملوا الحصار عليها. Donc كان فما تاريخ مشترك بين الفرسان اللي مدفونين واللي ميتين واللي مكرمينهم هما لهنا في ال cathédrale هذيا في مالطا وما بين بلدان شمال افريقيا، خاطر كان فما حروب مباشرة بيناتهم هما الكل. كمان عملت cathédrale من ال musée هذا، كيما قلت لكم من داخل فما صدمة بصريه تصير لك. الاخ من برا معناتها بنيه عاديه، عادية جدا، juste هذيك، mais كي تدخلوا تنجموا تلقاو حاجة هكا تصدمكم. جربوا ناكلوا حاجة هنا، هي اسمها كاساتا مش سبناخ وتونة. تطلع بينا برك. I'm ready. Yes, okay. So, and one with ricotta. حسيلو بالسبناخ والتون. And عجينة، جربوها، تطلع بينا ساعة. بسم الله. With what? With anchovies? We try one with anchovies. Okay? Questo di chinotto, okay, one chini. السبناخ والتون بنينة ولا مش خايب. It's okay, only one if you have. If not, it's not a problem. معناتها عسلامة ومرحبا بكم، هذاك ايش معناتها. البلاصة اسمها نعرفش اسمها بالضبط شنية، اما ريتها من فوق في هذيك براكة نتاع الفوق ريتها، donc قلت خلينا نعمل عليها طلة باش تطلع حاجة مزيانة ونبقى ما نصوروا. نرجع لحصة لغة، تعليم اللغة المالطية. هذه ال X تقرا apparemment c'est معناتها تقرا الشيء في اللغة المالطية. Donc الشط تاع البيرجو، هذه هي ال ville اللي احنا فيها، عشت بيرجو. المهم الشط تاع البيرجو وقت درشنية نهار 1/4 ذا تاع مارس 2007. أحسن أحكي مالتي طلعت. بالحق الحصن، نوعية الحصن هذه موجود أكثر ممكن هنا فيه ال touche نتاع l'Europe والكل، أما موجود زاد برشا في كيما نقولوا نحن في تونس وفي المغرب وفي الجزائر، وبالطريقة هذه والبنية هذه. مثلا في تونس معنا منه موجود، وكي مشيت للمغرب dernièrement في الرباط. Donc المرة 15، الدرس رقم 15 اليوم في اللغة المالطية. Donc يعني قال لك نجمش تستعمل الدرون في ال zone هذيا، donc جينا نقراوها لهنا. بعد هذيك use تصور نفسها تاع الدرون ماهوش. مسموحة هذيك درا شنيا في الدين الزنا، في الدين الزنا. ندخلوا نشوفوا هنا شنو فما. واو، حضروا روحكم اذا كان نهار قررتوا تجيو لمالطا، تحبوا تدوروا بالقدا، باش تطلعوا برشا صحادي برشا زاد. دخلنا ال fortress نتاع سان انجلو، تظهر مزيان، طلعت بالفلوس finalement، donc ضيق بس. اوب، بسم الله يا ربي. معلم ما هذا؟ Unobstructed views of Valletta and Floriana across the Arc, or proceed directly to the parade ground. Wrapped in a white sheet and thought he was Jesus, and he thought to the truth. On the left. بسم الله. طلعنا اكبر قمة في ال fortress هذايا، في الحصن هذايا، يعطيك vue على المدينة هذه والمدن اللي بجنبها الكل. حق مزيانه برشا، كما تنجموا تشوفوا. درس رقم 70، no access، تولي تدخلش. والله جوال، والله واحد يعمل جو يقرا حاجة كيما هكا. مع غروب الشمس هذه نقولوا لنهارنا اليوم فاء. درنا برشا بلايص اليوم في مالطا، مشينا في العاصمة، كلينا برشا ماكلة زاد. كهو التليفون تحت charge، الكاميرا تحت charge، ال micro تحت charge، وال power bank اللي normalement شارجيهم كل زاد هي تحت charge. Donc وانا بدي تعبت بيلت. تنساوش كل subscribe كان عجبكم الفيديو، زاد اعملوا j'aime، بارتاجيو الفيديو مع اصحابكم. والمهم واهم حاجة انه راه فما فيديوهات اخرين هبطهم قبل على المغرب، كي مشينا للمغرب، وعلى l'ambiance والجو اللي عاديناه في المغرب، donc يمشيو يتفرجوا فيهم واستناونا في حلقات اخرى زاده في مالطا. مازلنا ما روحناش، مازالوا على الاقل عندنا نهارين اخرين في مالطا، نهار ولا نهارين مش برشا، نحاولوا نكملوا فيه اللي ما دورناش. Peace.